يا جماعة، نلوج على هاجر، ويني؟ ماشي، جري جري جري. شفتي اختي اسمها هاجر؟ She's not there. صباح النور. الزيتون فقط، خديت دوش خفيف ولازمني نجري للمطار. كما شفتوا فيديو اليوم، باش نمشي نفاجئ اختي اللي هي ما في بالهاش، باش نسافر معاها، ومش معاها، يعني هي مضيف طيران. المهم، لازمني نفيق قبل. الفكرة ما فيها، من آخر فيديو صورته معها كان عبارة على Q&A، نسأل فيها في أسئلة. حكيت لكم لو توصلوا الفيديو هذا ل20,000 like نسافر معها، وهذا اللي صار. وكالعادة حاليا عندي قديش أكثر من شهرين وأنا نستعمل في POUR، اللي هي ال line الجديدة متاع Benefit، وتعلمت hack جديدة بالنسبة للغسول. شوفوا، تحطوا الغسول على بشرة ناشفة، هذا شفتوا فيديو في تيك توك، تغسلوه بالطريقة هذه ومن بعد تغسلوا وجهكم. وكما ما حكيت لكم قبل، ايش رايكم في لقطة ال angle؟ ديما نشفوا وجهكم بالمنديل. قاعدة نفكر نعمل تنكر ولا لا، نلبس لبسة أخرى ولا نمشي لها كأنا بكي. لازمني نقرر حرفيا، لازم نكون في المطار بعد ساعة. الخطوة الثانية هي ال toner. ال toner فما ناس تستعملوا على القطن، هذا نحطه على القطن، اما Benefit عاملينه عبارة على فوم، رغوة، شو محلاه، فأنا نجم نستعملها حتى بيدي بالطريقة هذه. معلومة عن ال toner، هو يعمل balance ال pH في الوجه، اللي هو يمنع انه يطلع حبوب في المستقبل، اما لازم تبعدوا على منطقة العين. وقبل مرطبي المفضل لازم نحط سيروم. تعرفوني ال serums اللي نحبهم، vitamin C، niacinamide. وباش تعرفوا عشقي لهالمرطب لازمني نجيب واحد ثاني، ادمان. يعني تخيلوا المرطب هذا سافر معايا لنيبال وسافر معايا ناميبيا، South Africa، وتو باش يسافر معايا، اوه ما حكيت لكمش، ماشيين سريلانكا. و by the way تلقاو في ال description link يخليكم تشوفوا كل منتوجات Benefit. يلا مخر، حضرت الفاليز، ماشية للمطار، اما خليني نتنكر، نحبها ما تعرفنيش. ولو انه سخانة مليون حاليا في دبي، اما لازم ما تعرفنيش الا لما نركب في الطيارة. Let's go. وصلت للمطار، وصلت للمطار. لو لاحظتوا استغنيت عن التنكر، بما انه تفكرت اللي في الاماراتية المضيفات يجوا من مطار ثاني. وصلت وين ال gate، شريت لها كرواسون باش تعرفوا انا اخت باهية. شفتوا هذه هي الطيارة ورايا، نتمنى انه نلقاها هي في الباب، لو ما لقيتهاش اكيد تكون في الطيارة. فماشية جري جري جري. يا جماعة، نلوج على هاجر، ده اللي ركبت اخر شيء. ويني؟ شفتي اختي اسمها هاجر؟ She's not there. شفتها شفتها يا جماعة، هاي قدامي. Very good afternoon. I'm from the United Arab Emirates. سمعت بيك نسيت. Joining me today in the flight. شنو جبت لي؟ كرواسون. Saeed Al Ali, also from the United Arab Emirates. نسافر معاك. Together, our beautiful cabin crew Welcome team on board. is led by our purser, Yashodhara from تفضل Sri مدام. Lanka, ميرسي على Raya الكرواسون. from Morocco, and I cannot wait باش نبدا التنمر متاعي. When are we starting? Where is the AC? Shut up. Don't be a bad customer. So شو نفسر لكم اللي باش يصير في الرحلة هذه؟ احنا ماشيين لكولومبو، واليوم باش نوريكم المضيفات. Oh, thank you. I'm 24 this month. This month 24. For you. Wow. ترسم هكا وتعمل. تنعطيك good review. Thank you, thank you lady. باش نوريكم الكواليس مضيفات الطيران، من وين يجيبوا الماء والشاي والحاجات هذم، وكيف ينزلوا في بلاد جديدة، وين يمشيوا، اي اوتيل، كيفاش حياتهم، كل هالشيء باش نصوره لكم في vlog اليوم، مش كان السفرة اما حتى بعد السفرة وين يمشيوا في البلاد. الكمامة إذا كنت ترتدي واحدة. حاليا وقت الاقلاع، فباش ناخذ غفوة قيلولة لين يجي وقت ال service. باش نوريكم اكثر حركة نحبها كي نسافر economy. قيلولة time، نشوفكم بعد نص ساعة. في المنيو تحل الواي فاي، اما غير ما تشري واي فاي. فما هنا click to see the menu، تنزل عليها. شوف، فما هذه dory fish مع tomato sauce ومعاه basmati rice، وفما chicken with spicy red sauce معاه rice زادا. وين السؤال الشهير؟ You want fish or chicken? نحب chicken or beef. There's no beef. There is fish. هاجر، سألني السؤال، chicken or beef. Fish or chicken? ما عندناش beef. هو ديما السؤال يكون chicken or beef، بعد تقولوا لي sorry، we don't have chicken. Okay, chicken or beef? Chicken? Chicken. Okay. Your chicken. Thank you. Can I have apple juice? Apple juice, please. Apple juice? Yes. Okay. You want ice? Yes. انتم مش فاهمين انه انا في اسعد لحظات حياتي حاليا. Thank you. Welcome. Enjoy your meal. Welcome back. حبيبي يا نور العين يا. تحب coffee ولا tea؟ Tea, please. Tea, please. You want black tea or green tea? Black tea. I have a green tea. اللي صادمني كيفاش ما تملش من كل هذا. Thank you, sir. شفت ال game بتاع أنس جابر؟ جيت تخبيت التواليت باش نحكي لكم على my feedback لحد الان. يا جماعه، الفكرة في بالي انه انا باش نزعجها، يعني باش نقعد نعطيها في طلبات، جيب لي ماء، جيب لي blanket، جيب لي casque، جيب لي سماعات، كل شيء. اول مرة نشوف هاجر طول بالها لهالدرجه، اول مرة تخدم فيا متبسمه. الصراحة انا صدقت اللي هي شغوفة بخدمتها. انسان اخر، هي في الدار شخص ولهنا شخص ثاني. فما cheese platter، فما chocolate cake. شوكليت. غاديكا فما الماكلة الكل والحاجات متخبين. اي، هذه الجاني بتاعنا. قال لي اسمها. هذه الماكلة من ال business class. باش نبداو بالهبوط فالجزء الاول من الفيديو اللي هو في الطيارة، اللي هو شفتوا الاجواء وفيه، باش تعدوا الجزء الثاني اللي هو وين نمشيو مضيفين بعد ما نوصل الرحله. Update يا جماعة، خرجت من الطيارة، خرجت من المطار وتبعتها حتى الاوتيل اللي باش يقعدوا فيه. حاليا باش نوريكم كيفاش المضيفات يجيو مع بعضهم من نفس الاوتيل. اول ما نمشي لبيت اختي باش نسالها كل الاسئلة على الرحلة، وين يعديوا نهارهم، كيف يوصلوا للبلاد، وكم من يوم، كل هالاسئلة الفضولية. توي كان نعملوا check in، ناخذوا المفاتح نتاعنا وكاو ندخلوا البيت، كل واحد ياخذ البيت نتاعو ونقعدوا نرتاحوا. اللي يحب يخرج يتعشى، اللي يحب يعمل programme كانت فاهموا في بعضنا وكاو. وصلنا لبيت الاوتيل وباش تبدا فقرة الاسئلة. شنو هي اول حاجة تعملها كيف توصلوا المدينة ولا البلاد اللي باش توصلوا لها؟ اول حاجة باش نبدل حوايجي ونحي مكياجي. Okay، hello، okay، ظهر لي عرفنا شنو هي الخطوة الثانية. Bye. المهم يا جماعة، كما شفتوا هي رقدت قبل ما نكمل نسألها أي حاجة. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو. لو عندكم أسئلة اكتبوا لي في ال comment، أما أهم حاجة خلوا لي like. Bye. 50,000 like. يا هي good night.